السلام عليكم. معكم مصطفى من السويد. اليوم الحلقة الأخيرة أو المشروع الأخير من البي ال سي. البي ال سي اليوم أو المشروع الأخير هو عبارة عن خط إنتاج السيارات. نلاحظ أمامنا خط إنتاج السيارات بيتألف من خطين. الخط الأول هو لتركيب المحرك على الشاسيه، الخط الثاني هو لصبغ الهيكل وحمل الهيكل إلى فوق الشاسيه لتركيبها، ومن ثم ذهاب السيارة إلى مكان الدواليب وخروج السيارة. أو المعمل يتألف من المستودع اللي من خلاله نحصل على الشاسيه من تحت. الشاسيه بياخد هذا الشكل اللي بنسميه مصعد، بياخد الشاسيه بمرره إلى الخط الأول إلى الذهاب إلى مكان تركيب المحرك. هون في عندي محرك كبير أو هون محرك صغير. إذا وقف هنا لتركيب المحرك الكبير بتابع للأمام لحتى يتركب الهيكل، أو بوقف أمام ليركب المحرك الصغير والهيكل. بعد ما يتركب الهيكل فوق الشاسيه بتابع إلى مكان الدواليب وبتطلع السيارة من الأمام. خلونا نشوف السيارات أو المصنع كيف بيشتغل. ناخذ المنظر العام. بعد ما نضغط على كناب واحد بنلاحظ في أضواء اشتغلت في الأعلى وفي الأسفل. كل فتحة هنا يوجد بها ضوءان، الضوء الأعلى أي طلب مادي والضوء الأسفل أي يوجد مادي. بنلاحظ هذا الوضع. نشغل البرنامج، نلاحظ الأضواء اشتغلت، خرجت المواد. بنلاحظ انه المصعد يذهب الى اول فتحة اتت منها مادة، ونلاحظ انه الرافعة ذهبت مباشرة للحصول على محرك. الشاسيه دخلت في الخط الاول، ونلاحظ المحرك يتم رفعه وتركيبه، وستقف الشاسيه هنا ليتم تركيب المحرك. نلاحظ المصعد تابع عمله واخذ الهيكل، سيمرر الهيكل الى الامام الى مكان الصباغ، وبعد ذلك نلاحظ الرافعة اجت، الرافعة وقفت هنا فوق الهيكل لتحمله وترفعه وتركبه إلى فوق الشاسيه. ومن ثم ستذهب إلى الدواليب. ها هي الدواليب. تم تركيب الدواليب وبالتالي تخرج السيارة وجاءت سيارة أخرى. بنلاحظ المحرك الصغير هنا. نلاحظ الدواليب تهو تركيبات الدواليب بأخذ دواليب جديدة. إذا هذا عمل المصنع بشكل عام. كيف سوف نقوم ببرمجة هذا المصنع؟ يجب أن ننتبه حتى نستطيع برمجة هذا المصنع. سنبدأ من الدواليب. لماذا؟ المستودع أصعب شيء، إلا إذا أخذنا فتحتين نستطيع أن نحل بهما الموضوع. أما أن تقرر حيث تظهر أول فتحة منها مادة تريد أن يذهب المصعد إليها وتحصل على المادة، هذا موضوع سترى أنني قمت به، ولكن أخذ مني 73 سطر وشرح 73 سطر من الصعوبة بمكان. أنا سأحاول أن أبسط الموضوع بشكل فتحتين قدر الإمكان. ولكن لماذا قلت من خلال الدواليب؟ يجب أن نحصل على مادة نستطيع أن نمررها خلال هذا السير لتصل إلى الدواليب. إن استطعنا أن نفعل ذلك فهذا يعني أننا نستطيع أن نبرمج هذا المصنع، وإن لم نستطع ذلك فهناك صعوبة ببرمجة هذا المصنع، ولكن دعونا نتعاون معا على فعل ذلك. كيف سنقوم ببرمجة خط السير بحيث يأخذ شاسيه من المستودع هنا كما تمر الآن وتذهب إلى مكان تركيب الدواليب، ثم تخرج بعد أن يتم تركيب الدواليب. نلاحظ أن الشاسيه تمر دون أن تقف في مكان تركيب الدواليب. نحن لم نضغط على المفتاح الأول. نلاحظ الآن
بعد تشغيل البرنامج بنلاحظ انه الضوء الاول نحن اخترنا واي واحد. واي واحد هو طلب المادة من هذا المستودع لإخراج شاسيه. طبعا البرنامج يحتاج إلى الضغط على كناب واحد. نحن ما ضغطنا إسا حاليا على كناب واحد. ونلاحظ شو بصير معنا. الشاسيه تمر على السير. هل ستقف عند مكان الدواليب؟ إذا توقفت. الحساس عمل وتوقفت. نلاحظ هنا أيضا الحساس عمل وتوقف. لماذا توقف؟ لأنه يوجد أمامه شاسيه لا يستطيع أن يتابع. نلاحظ هنا يوجد مشكلة، كان يجب أن تقف هنا هذه الشاسيه، ولكن نحن همنا الآن تركيب الدواليب. بنروح على تركيب الدواليب. ها هي الدواليب. إذا ضغطنا كناب واحد ماذا يحصل؟ نلاحظ أن البستونات الخاصة برفع الدواليب وجلب الدواليب تحركت وحصلت على الدواليب، ثم جاءت وركبت الدواليب على الشاسيه بعد أن تم رفع الشاسيه. وبعد تركيب الدواليب ذهبت الشاسيه إلى الخارج. طبعا العبرة أن الشاسيه ستكون عليها الهيكل. ولكن كيف برمجنا هذا الموضوع؟ دعونا نرى خطوات البرمجة قسما قسما، ولكن دعونا نفتح هذا القسم. في البداية عند الضغط على زر التشغيل وكناب واحد، كناب واحد يعطي سي صفر لتعمل الدواليب. سنأتي إليها في البرمجة. خلونا نفتح هذا الأمر حتى نقرأ البرمجة ونتساعد معا فيها. في البداية يجب الحصول على واي واحد. واي واحد هي إخراج مادة من أو إخراج الشاسيه من الفتحة واي واحد. واي واحد هي الفتحة التي كانت أمامنا هنا حيث الضوء موجود. بعد إخراج الفتحة يجب أن يتم فحص XE هل يوجد مادة على المصعد أم لا. إن لم يكن يوجد مادة خلي المصعد يعمل مصعد، أي سير المصعد استقبال المادة. وإكس 12 هل يوجد مادة هنا في مكان الانتظار. هنا مكان الانتظار هي إكس 12. عم بحكي على الحساسات أنا بالتأكيد. دعونا نفتح قسم الحساسات ونرى أو بالأحرى قسم المعطيات الإدخالات والإخراجات. هنا قسم الإدخالات والإخراجات. بنلاحظ لما عم نقول X واحد نبحث عن X واحد ما هي. هل يوجد مادة في الموقع رقم 2؟ و XE ما هي XE؟ XE هل يوجد مادة في المصعد؟ في حال لم يوجد مادة في المصعد ليعمل المصعد واي 8. هل واي 8 هي المصعد؟ بدنا نتابع كل امورنا خطوه خطوه لحتى نشوف انه نحن عم نشتغل صح ولا لا. بنلاحظ واي 8 لاجر هسن، اذا ليعمل المصعد. وبنتابع بنشوف انه واي 12 هي ليعمل قسم الانتظار. هنا مكان انتظار الماده. هنا قسم الانتظار في عنا اكس 12. ومن ثم في حال لم يكن موجود مادة في قسم 12 بيتابع بالفحص عند اكس 13 اللي هي مكان تركيب المحرك الكبير. هل يوجد مادة ام لا؟ تابع السير. اذا كل هذا الامر الذي نقوم به الان فقط لايصال الشاسيه الى منطقة تركيب الدواليب. بعد تركيب الدواليب نحن قلنا انه ضغطنا على كناب واحد اعطانا سي صفر. اذا سي صفر هو عبارة عن بدء عمل بستونات الدواليب. بدء العمل الاول هو عبارة عن تحريك البستونات الى اتجاه الدواليب. لاحظوا بستونات في البداية تتحرك باتجاه جلب الدواليب. بعد جلب الدواليب تتحرك البستونات، تعود البستونات طبعا تحريك البستونات هون بتلاقوا بتلاحظوا واي
34 واي 31 34 37. هذا مجرد فقط تحريك البستونات، فريد أي تدوير البستونات. بعد تدوير البستونات في عنا حمل البستونات، أمر حمل البستونات. هذا بعد أمر حمل البستونات في عنا عودة البستونات إلى مكانها. بعد ما أخذت البستونات رجعت البستونات إلى الوراء، وبعدين عملت رجوع تدوير. بعد ما ترجع إلى الوراء بدها ترجع تدوير لتنتظر وجود مادة. هل يوجد مادة في الأمام؟ بدها تقوم الرافعة برفع المادة. بعد ما ترفع المادة تقوم البستونات بدفع الدواليب إلى الأمام ولتركيب الدواليب على الشاسية. وتلاحظوا البرنامج أمامكم لا يمكن شرح هذا القسم لحاله، فما بالكم بالبرنامج كله. إذا هلأ نحن إذا قدرتوا تبرمجوا هذا الموضوع فيكم تتابعوا الموضوع الثاني اللي هو راح يكون عبارة عن أخذ مادة من أو أخذ الهيكل إلى تركيب أو إلى منطقة الصباغ. طبعا بتلاحظوا في منطقة الأخطاء يوجد أخطاء في البرنامج، البرنامج غير كامل. فقط نحن حصلنا على المادة اللي نعمل فقط على برمجة هذا القسم، وهذا القسم تمت برمجته بشكل صحيح 100%. إذا نحن العمل فقط على برمجة هذا القسم والحصول على مادة. الأخطاء الموجودة هنا كانت فقط من أخطاء الماتيريال التابعة للباند التابعة للاجر والانتظار ومنطقة المحرك. ننتقل إلى برمجة اللاجر. إذا كيف سنجعل المصعد يحصل على مادة الهيكل ويقوم بتمريرها إلى منطقة الصباغ؟ نشغل البرنامج، نضغط على كناب واحد. بعد أن أتت المادة نلاحظ أن المصعد ارتفع إلى الأعلى والمصعد أخذ الهيكل ومرره إلى منطقة الصباغ. شوف البرنامج فيكم تستعملوه أو تاخذوا منه الشيء اللي انتم بتشوفوه مناسب لكم. طبعا نحن شو بدنا بالاشياء اللي عم تصير هون؟ خذوا فقط الفكرة وتحريك المصعد تحريكه الى اليسار واي وتحريكه الى اليمين واي 9. خلونا نشوف البورتال الرافعة كيف تعمل الرافعة. نلاحظ أمامنا الرافعة. إذا شغلنا البرنامج بنلاحظ قدوم الشاسيه. بنروح إلى البورتال روبوت لنرى الرافعة. طبعا الرافعة يجب أن تتحرك قبل أن تصل الشاسيه، ولكن نحن فقط نعمل على تجريب. هذه كلها برمجيات تجريبية. نضغط على كناب واحد، أتى المحرك، تحركت الرافعة. حملت الرافعة المحرك وركبته على الجهاز. طبعا الفكرة فقط تركيب محرك على الشاسي. راح أوسع النافذة هنا وأريكم. طبعا تستطيعون أن توقفوا البرنامج أو الفيلم حتى تشاهدون البرمجة، لأن لا يستطيع الواحد أنه يشرح كل شيء بالبرنامج. إذا استطعتم تنفيذ ما قدمته لكم من خلال الدواليب وتمرير تحريك المصعد ودهن السيارة وتحريك الرافعة، هذا هو البرنامج. ما عليكم إلا أن تشبكوا البرامج مع بعضها حتى نحصل على البرنامج العام. في شغلة قلت لكم إياها، أنا ما نفذت على فتحتين، أنا اشتغلت على 4 فتحات في الأسفل و4 في الأعلى، وجعلت المصعد يختار
الفتحة التي تأتي أولا يذهب إليها ثم يتابع بالترتيب. هذا الموضوع أخذ معي 73 سطر برمجة، وأنتم أكيد بتعرفوا شو 73 سطر برمجة. راح نشغل البرنامج العام ونشوف البرمجة كيف بتصير من خلال الموديول تيست لحتى نشوف النتيجة النهائية، وراح مرر لكم البرنامج قدامكم لحتى تشوفوا. طبعا صعب انكم تمرروا 73 سطر، بس انا قدمت لكم فتحتين، فتحة في الاعلى وفتحة في الاسفل وتحريك المصعد. طبعا في خيارات البرنامج تستطيع ان تختار منها انكلا بالنسبة فتحات المصعد، فينك تختار فتحات المستودع، وانكلا بالنسبة للالوان، وهون بالنسبة للرافعة حركة الرافعة اوتومات، يعني انت ما انك مضطر تحددها. طبعا تحديد السرعة تعطي سرعة في العمل، وانا حددت السرعة وقدمت فيها سرعة من شان احصل على نتيجة جيدة. خلونا ننتقل للموديول تيست ونفتح البرنامج الاساسي الكامل ونشوف النتيجة. هون قدامنا الموديول تيست. الموديول تيست له تحضيرات. هل سيكون اللاجر عبارة عن افانسيرات بمعنى كل اللاجر، ام انكلت لاجر يعني لاجر واحد؟ اختاروا انت اي فتحة في الاسفل واي فتحة في الاعلى. بالنسبة للبورتال روبوت اللي هي الرافعة، سرعة الرافعة فينك تحددها، اما اوتوماتيك ياخذها من خلال البرنامج او انت فينك تحددها، او ايضا اخر شيء هي الالوان، انت فينك تحدد الالوان او تستطيع ان تقول انه لا فقط انكل. طبعا هذا الشيء بيعتمد على البرنامج واوتوماتيكية البرنامج. اذا هذا هو البرنامج الاساسي الذي سنعمل عليه. نلاحظ كما قلت لكم انه اللاجر اخذ معي حوالي 70 الى 80 سطر. نلاحظ كل هذا عبارة عن لاجر او المستودع. وما زلنا ضمن المستودع. إلى هنا. هنا عبارة عن تحديد اخترت، عملت عملية لأعرف إنه هل نحتاج إلى أو هل سيتم الآن تركيب محرك صغير أم محرك كبير. ثم خلونا نستعيد بالشرح حتى تستفيدوا من الشرح. هون ليثيوم موتور، اولر ستور موتور، شورينج بورتال، هون تحريك البورتال روبوت الرافعة، فاكوم عملية الامتصاص بالنسبة للبورتال، شورينج فانتا بالنسبة لتحريك المواد على خطوط السير، سنسور بالنسبة للبورتال بالنسبة للامتصاص، لوين بده يرتفع بالنسبة للبستون الأول A أو بستون B. لاحظوا هون نير اوت سيلندر B، إذا ثاني بالبورتال هون تستفيدوا منه. فاكوم B بالنسبة للبستون الثاني، إذا نحن هون عم نشتغل على مبدأ رفع الهيكل. هون رفع الهيكل قبة إلى الأعلى. شورينج بورتال، تحريك البورتال إلى موقع المونترينج موقع تركيب الهيكل. شورينج بورتال بتلاحظوا إذا قرأتوا في اليسار أو عفوا في اليمين تستفيدوا شو موضوع البرمجة هنا. كاروس ستارت بالنسبة للتحريك الشاسيه. كنت تلاحقوا كل هدول من وين اجوا. سلندر انير بالنسبة سلندر بي بالنسبة للشاسيه. فاكوم
ريسيت او سيت بدكم تنتبهوا عليها. اذا كان ريسيت او سيت هذا يعني انه وضع او حمل او رفع. واخر شي في عنا الدواليب، هدول نفسها ما تغيرنا فيها شي للدواليب، مثل ما عملناها بالبداية عملناها بالنهاية، نزلناها او برمجناها مثل ما هي. هلا هيك انتم شفتوا البرنامج كاملا، شفتوا انه صعب جدا انه الواحد يشرح 158 او 157 سطر. فلذلك انا حاولت قدر امكاني بسطت الموضوع. الموضوع ما انه سهل، اخذ مني 3 اسابيع عمل. اللاجر لحاله اخذ مني اسبوعين او 10 ايام الى اسبوعين. بتمنى اني قدرت اقدم لكم شيء ممكن تستفيدوا منه. وفي حال وجود اي سؤال يا ريت حدا يسالني، ما عندي اي مانع. خلونا نحط اول شيء نجرب الموديول تيست. ليس انكل، كله افنسيرات افنسيرات افنسيرات. هلا بنرجع ندخل على الموديول تيست. نلاحظ العمل الآن تم بشكل متناسق. تم السيارة الأولى، الثانية، عدد السيارات 10. السيارات المتنوعة بمعنى بالألوان 9. في عنا سيارات مع فتحة سقف وسيارات بدون فتحة سقف، وفي عنا سيارات مع موتور صغير وسيارات مع موتور كبير. يا كله عدد السيارات كلية 13 14 16، هون مختلفة بالألوان. في عنا هون رسالة خطأ. رسالة خطأ ليست ظاهرة من وجود خطأ معين، ولكن من أنه تحتاج إلى وقت لحتى يكون اللون ثابت. طبعا ما أعطت خطأ، ولكن السيارة التي تحصل على هذا الخطأ لا تعد، وبالتالي في عنا 3 سيارات لم تعد هنا. حاولت تصحيح هذا الخطأ بإعطاء وقت زيادة لكن لم يصحح. إذا أي حدا عنده أي فكرة بتمنى يسعفني فيها. سبعة وعشرين وما زلنا في قبل النهاية، ربع النهائي. عنا 5 سيارات لم تعد، يعني نستطيع أن نقول هنا 30 سيارات مختلفة. 34 35 36. إذا 36 وفي عنا هون 5 سيارات لم تعد لوجود خطأ غير محسوب. هذا الخطأ لأن لا يمكن الصحة، قضية وقت. على كل حال قضية الألوان نحن نستطيع أن نضعها أوتوماتيك. خلي الألوان تشتغل أوتوماتيك لحالها. وبآخر البرنامج راح أحط لكم موديول تيست لما بتكون الألوان عبارة عن لون واحد، وتشوفوا عدد السيارات كيف بيرتفع إلى 42 سيارة. بتوقع انكم ملاحظين اني عم اقدم لكم اياه بطريقة سريعة وغير تفصيلية. الموضوع بسيط لان ما عندي بالنسبة للبرنامج الليرنوير فقط اخر يوم اليوم الي فيه، وبالتالي ما راح اقدر افصل فيه اكثر من هيك، لان اخر يوم تفعيل فيه بكرة ما بقدر افتحه ولا اقدر اشتغل عليه. كان بتمنى ان يكون عندي وقت طويل حتى اقدر افصل لكم اياه، ولكن قدرت قدر الامكان اني اقدم شيء وبتمنى انه يكون فاتكم.
رح نعمل هلا تجربة لما بيكون عندنا الألوان لون واحد، أي نعتمد على أوتوماتيكية البرنامج. لاحظوا شغلنا البرنامج، تحرك حاليا المصعد ليأخذ أول شاسة طلعت من الفتحة، من أي فتحة تعطي أول شاسة يذهب إليها المصعد مباشرة، وكذلك الأمر بالنسبة للهيكل. خلونا نشوف بالشكل العام. قلنا من قبل انه في حال وجود خطأ، لما كان يعطينا رسالة خطأ عن اللون، كان السيارة التي تحصل على هذا الخطأ لا يقوم بحسابها. هنا لا يوجد خطأ في الألوان، لأننا اعتمدنا على لون واحد واعتمدنا على أوتوماتيكية نظام الألوان في البرنامج. طبعا الألوان اللي عم تشوفوها مختلفة هي تابعة للبرنامج وليس من البرمجة التي أنا قمت بها. أنا وقفت الألوان وقلت له أعطيني لون واحد فقط. لنشوف كم عدد السيارات. نلاحظ عدد السيارات، ولاحظوا النقاط لما أعطانا أخطاء في المرة الأولى لما اعتمدنا على تعدد الألوان. لاحظوا هنا النقاط 27 سيارة وتحتها النقاط. من قبل كانت النقاط صفر، صفرت النقاط. طبعا هو الاعتماد على عدد السيارات، أي يعني الإنسان، يعني الواحد قدر يعمل البرنامج، هي أهم شيء. بعدين الإنسان بيحاول يشوف شو في أخطاء بيحسن منها. فالخطأ الناتج عن الألوان ممكن تظبيطه. لاحظوا هنا 39 سيارة، لاحظوا النقاط 32 ماكس 40. طبعا في حذف 10% لأن انكل لاكرينج 20% عفوا وليس 10. 33.6 نقطة إضافة إلى 42 سيارة. إذن الرقم رائع، وبالتالي نستطيع أن نقول أن البرنامج ممتاز. يكفي أن استطعت أن أقوم بالبرمجة. لاحظوا الألوان. هنا كان نظام الألوان، كان عندنا الألوان الأساسية مولا ام مولا واي. كان عندنا الألوان الأساسية كانت موجودة، ولكن دمج الألوان مع بعضها تعطينا ألوان مختلفة. كان يعطينا بالنظام الألوان المتعدد، كان يعطينا الخطأ من مولا باس، أي من اللون الأساسي اللي هو كان الأبيض. اللون الأساسي الأبيض كان يعطينا خطأ فيه. لا أعلم لماذا هذا الأمر، ولكن حاول قدر الإمكان أني صححه ولكن لم أستطع. وأتمنى لكم أن تستطيعوا القيام بذلك. هالطريقة بكون أنا قدرت أقدم لكم قدر الإمكان شرح مفصل عن خط الإنتاج السيارات. بتمنى أني قدرت أقدم شيء. كان معكم مصطفى من السويد. الله يعطيكم العافية، إلى اللقاء.